أول مشروع ترجمة القرآن الكريم للغة العبرية كان على إيدين الأحمديين. أنا اليوم موجودة مع حضرة أمير الجماعة الإسلامية الأحمدية في حيفا. تعالوا نتعرف عليهم. مرحبا بيتنا، أنا محمد شريف أمير الجماعة الإسلامية الأحمدية في الديار المقدسة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. أولا عيلة عودي أجا من قرية نعلين سنة 1850 مع أولاده. كان له قرايب في الطير يعطوه هاي المنطقة. طبعا اشتغلوا في صناعة الكلس، من هون أجا اسم كبابير من كبارة تحديدا 1889. فيقف شخص ويقول والله إني من الله. هنا صورة مؤسس الجماعة الإسلامية الأحمدية حضرة ميرزا غلام أحمد، اللي حسب اعتقادنا هو ذلك الإمام المهدي والمسيح المنتظر. المهدي والمسيح هي شخصية واحدة، الذي أخبرنا عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحب البعثة الثانية للإسلام، الذي سوف ينشر الإسلام بالمحبة. 1928 أجا داعية اسمه جلال الدين شمس، أجا على حيفا. أهل الكبابير دعوا مولانا جلال الدين شمس إلى الكبابير وناقشوه، فانضموا إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية، وهكذا تحول المركز آنذاك لمركز الجماعة الإسلامية الأحمدية في الشرق الأوسط. عندنا المسجد، عندنا المدرسة، عندنا المطبعة. فإحنا بفضل الله تعالى كنا السباقين في ترجمة القرآن الكريم، كذلك أحاديث مختارة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه الترجمة ليس فقط للعبرية، إلى أكثر من 120 لغة، لنبلغ رسالة الإسلام السمحاء إلى العالم بأسره. ثم تكون خلافة على منهاج النبوة. فكان مولانا نور الدين القرشي الخليفة الأول لسيدنا الإمام المهدي، ومن ثم حضرة ميرزا بشير الدين محمود أحمد، ثم ناصر أحمد، بعده طاهر أحمد، والحالي حضرة ميرزا مسرور أحمد. الآن الخليفة موجود في بريطانيا، هاجر إلى بريطانيا في سنة 1982، استقرت مركز الخلافة هناك، وانتخب الخليفة الخامس فيما بعد، وبنى مسجد المبارك في منطقة إسلام آباد تيلفورد في بريطانيا، وهناك مركز الجماعة العالمية حاليا. هذا مسجدنا في الدنمارك في كوبنهاجن، أسس وبني على يد نساء الجماعة الإسلامية الأحمدية. نحن لا نأخذ مساعدات من أي حكومة أو أي منظمة عالمية أبدا. كل ما ننفق، كل ما نفعل هو من تبرعات أبناء الجماعة الإسلامية الأحمدية. وجعلنا البيت مثابة للناس وأمنا لكل الناس، مش للعرب. إلهنا مش عنصري، نبينا مش عنصري، نحن نحب جميع خلق الله. أحبهم إلى الله، ما قالش الرسول العربي، ما قالش الرسول المسلم، قال أحبهم إلى الله أنفعهم لعياله، أي أنفعهم للناس، لكل الناس. استتباب الأمن أمر أساسي، هو العمود الفقري في فهم الجماعة الإسلامية الأحمدية، وطاعة ولي الأمر جزء أيضا من هذا الإيمان وهذه الطاعة.